الدكتور زين زيونه، شارع الخدمي مال زيونه، شارع اسواق الاء، في مدرسه الهمسات الاهلية، دكتور رشا البهاش. هو والدكتورة بنفس العيادة، مجمع راقي جدا، هادئ، معزول عن الاطفال. السلام عليكم. هلا، شلونك؟ شلونك حبيبي دكتور؟ اني ارتاح من اجي يمك. هلا بك، هلا. ارتاح نفسيا طبعا، مو بس دكتور محمود دكتور اسنان. دكتور، بس العنوان على السريع. زيونه، شارع اسواق الاء، مقابل مدرسه الهمسات الاهلية. انا سويت لهم مخطط من برا. هذا على الكارت بمخطط. احسن. هذا رقم التليفون. دكتور راقي جدا. برد على. واسعاره مناسبة مقارنة بغيره. عمي، خصم 50%، واحد يجي من طرفه. 50% خصم من عندي. ممنون دكتور، شكرا. الله، شرفتنا يا حبيبي. ندخل.